بعض الاحيان il y a des décisions qui sont ni logiques ni légales، وهذا اللي قلقني اكثر، فهمت؟ اليوم تنشوف des entraîneurs، انا كي تشوف تاع l'entraîneur تاع l'équipe U20 تاع المروك nominé في la liste تاع les seniors، صح حنا c'est-à-dire que il est champion du monde، mais la catégorie تختلف par rapport U20، يكلاسيوه مع les U20. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم اخوتي العزاز ومرحبا بكم كيف العادة في قناتكم وقناتنا نايضه كره. في هذا الفيديو غادي تشبعوا ضحك. الاعلام الجزائري عاوتاني مقرب ديال البلاطو بسبب المغرب. قال لك كيفاش المنتخب المغربي قل من 20 سنة والمدرب ديالو يكونوا في جوائز الكاف وما كاين حتى شي جزائري، قال لك في مرشح جوائز الكاف. هذه حقره. قال لك بان كاين شي واحد في الكاف حاقر الجزائر وقاصدها، يعني دايرينها مقصوده هذه القضية هذه. ونساو بان راه المغاربة كاملين اللي متواجدين في جوائز الكاف راه كلهم داروا انجازات تاريخية، واهمها هي المنتخب المغربي اقل من 20 سنة فاز بكاس العالم اللي تسمعوا انت هي تتحلم به وهي تتسمع به، والمدرب وهبي فاز بكاس العالم، ويعني ضروري وطبيعي انه يكون في جوائز الكاف. راه نتوما اللي دائما عندكم هذيك النظرية ديال الحقره والمؤامره. غنخليكم اخوتي تشوفوا هذا الفيديو، غادي تشبعوا الضحك على الاعلام الجزائري والسعره ديالو وسط البلاطو. نتلاقاو في الاخر الفيديو، ما تنساوش like، بغينا الفيديو يوصل لاكبر عدد من الجمهور المغربي. Après, كي تقول qualifiés، donc ils ont eu un parcours avec des résultats techniques ما نقدرش نهضروا عليهم. Donc bon, après pour la nomination تاع les entraîneurs ولا تاع les joueurs، احنا ما عرفناش est-ce que c'était pour toute l'année ولا، فهمت، ولا غير pour سنة 2025. Exactement، même مع les clubs تاعهم ولا مع les sélections تاعهم. مع الفرق. مع الفرق تاعهم. Donc كي تشوف عباك، كي تشوف هذا الشيء هذا اللي راه صاير، donc ça prouve que la CAF elle est en train de zapper l'Algérie، فهمت؟ انا قريتها هكذا، que اليوم aucun joueur تاعنا، لا حتى في parmi les jeunes تاعنا، les talents d'Afrique، ما لقيناش un jeune تاعنا parmi هادو. انا شوف اليوم عندي une liste، à part deux trois joueurs اللي نعرفهم اللي راهم يلعبوا en senior en tant que jeune، mais الاخرين ما تعرف حتى واحد. Et on oublie de mettre في la liste هادي مازا اللي عنده 19 ans، il joue dans un grand club في الالمان. Donc بعض الاحيان كاين des décisions ربما لم يستعمل. Non، شوف جمال، بعض الاحيان il y a des décisions qui sont ni logiques ni légales، وهذا اللي قلقني اكثر، فهمت؟ اليوم تنشوف des entraîneurs، انا كي تشوف تاع l'entraîneur تاع l'équipe U20 تاع المروك nominé في la liste تاع les seniors، صح حنا c'est-à-dire que il est champion du monde، mais la catégorie تختلف par rapport U20، يكلاسيوه مع les U20. حنا on n'est pas contre، فهمت؟ Mais القانون ما يقولش هكذا، يقول باللي c'est-à-dire que تشوف تاع مدغاسكار راح finale en CHAN واقيل تلقاه nominé. نفس السؤال يكرر في كل مرة لما يتعلق الأمر بجوائز الكاف، ما هي المعايير التي تعتمدها الكاف لاختيار اللاعبين ولا المدربين؟ ما عرفناهمش. تشوف parmi les joueurs les nominés، كي تشوفها، شوف انا نهضر لك تاع دورتموند كي راسي هذاك، est-ce que دا championnat؟ ما داش. Est-ce que دا مع l'équipe nationale تاعو؟ ما داش. ها. غينيا. ايه غينيا، est-ce que ما داش؟ ويلعب معاه بن سبايني، le même truc. كان ثاني يديروا بن سبايني، علاش ما يديروهش du moment que le parcours لعب في دورتموند؟ Au contraire، احنا on est qualifiés في la Coupe du Monde. خرج meilleur buteur تاعهم كمان. علاش حنا تان عندنا meilleur buteur تاع les éliminatoires Coupe du Monde وما راهش؟ عمورة عمورة. هنا j'arrive pas à comprendre، il est le meilleur، on dirait que Amoura il fait pas partie de la CAF. C'est pas logique. طيب جمال رشدي، ما عدا الفضائح اللي تعودنا عليها في كل موسم حول الكاف ولا هذه الجوائز، لكل مرة نشوفوا بلي كاين اقصاء اللاعبين الجزائريين. اليوم كي تشوف القائمة من 10 لاعبين، ما عدا حكيمي، اوسيمين ولا محمد صلاح، بقية اللاعبين ما عندنا حتى لاعب. هل تشوف انت بلي ما عندنا حتى لاعب يستاهل يكون في القائمة تاع 10؟ احنا ماناش نقولوا يديها هو ولا يكون هو المتوج. اللي رياض محرز باللقب تاعو. مع بداية الموسم، مع بداية السعوديه. يكون معهم champion d'Asie، يعني نضرب ال Champions League asiatique، نضرب، وكان من الاساسيين. شفت يعني في الموسم تاعو بين ما سجل وال assist عنده قريب 66 و 67، يعني مشاركة في الاهداف ديال الاهلي. هذا حاجه معتبره. ونظن باللي واحد كيما صلاح، ما شفناش صلاح واش دار حقيقة هذا العام واش دار صلاح؟ دار titre يعني. عنده لقب مع الفريق تاعو. مش عنده لقب مع الفريق في ال Champions League، عنده الدواء ال Champions League. عنده لقب، هو اللي يعني نقدر نقول هو ساهم بالنسبة. ما نقولوش. انا نقول بالك محمد صلاح، انا استثنيت محمد صلاح، اشرف حكيمي، موسمين هادو نشوفهم عندهم quand même باش يكونوا في القائمه، باش ما نكونوش لكن السؤال، هل الجزائريين ما لازمش يكونوا؟ اوسيمين، علاه اوسيمين؟ اوسيمين يلعب في جالاتا سراي، هو يلعب في ال championnat turc، ما ظنيتش انا باللي برز اكثر من محرز، يعني ما بدون يعني عنده 37 هدف على sans نابولي، sans chauvinisme، sans خليني من نابولي او في جالاتا سراي هذا العام، ماهوش في نابولي العام. oui، d'accord، بصح او في جالاتا سراي، لو كان قعد يعني في المستوى فريق اكبر. قعد في المستوى العالي، كانت نابولي تكارديه ولا تبعته في فريق اكثر يعني سمعه. نظن باللي انا فريق هذاك، كاين الناس اللي راهم يعني يديروا الخيارات هذو عندهم عقده مع الجزائر، هذه ما فيها حتى شك. انا كي تقول لي انت على بيتكوفيتش ولا ما يكونش، نقول لك ما يكونش، normal ما يكونش. على بيتكوفيتش qualifié l'équipe nationale عادي في المجموعة تاعو. انا نظن باللي المدرب تاع كاب فير يكون احسن، لان الكاب فير عمرها ما طلعت في هذا المستوى تكاليفيات la coupe. حنا normalement la qualification تاعنا تولي حاجة عاديه. بصح في المقابل تاهلات تاع المنتخب الوطني لكاس افريقيا ولا للمونديال في المرتبة الاولى برصيد 25 نقطة ورصيد 16 نقطه. تكلمنا باللي المنتخب الوطني طبيعي يتواجد في قائمة احسن منتخب. علاش الناخب الوطني بيتكوفيتش اللي هو اللي قاد المنتخب اسمه غير موجود؟ يا ودي، نظن باللي انا يعني في le mérite ديال المدربين، كاين مدربين اللي داروا يعني عمل احسن ويعني برزوا، كيما تاع مدغشقر، كي يخرج finaliste تاع الشان، نظن باللي pour مدغشقر حاجة معتبره. على كاب فير، واش راني نقول لك تاع الكاب فير، l'entraîneur du Cap-Vert، c'est des résultats extraordinaires pour eux. donc لافريقيا يطلعوا المستوى تاع البلدان تاعهم. حنا حاجة عاديه، qualification على Coupe d'Afrique normal، و qualifié la Coupe du monde في المجموعة اللي كنا فيها ماشي غير normal. يعني جمال. انت جمال راشدي تستغرب من عدم وجود لاعبين الجزائريين اكثر من عدم تواجد بيتكوفيتش. عموره، normalement عموره يكون في. طيب، نعاود نولي لك، نزيدو نسمعوا جمال مسعودان. هل تعتقد أن الكاف تتعمد تجنب الجزائر ولا اقصاء الجزائر من مختلف الجوائز ولا من التمثيلات؟ في كل مرة يكون اسم الجزائر مع la CAF كاين مشكل. شوف، انت قلتها وقالها خويا محمد باللي jusqu'à présent، لحد الساعة احنا نعرف ما هي المقاييس والمعايير اللي تخير بها les nominés هذو اللي تحطهم في parmi les nominés. احنا ما نفهموهاش. فلربما في الفرق فهمنا باللي هي sept qualifiés à la Coupe du monde متواجدين في اسمه، c'est كاينه une bizarrerie، ولكن انا ما نعتبرهاش، peut-être ça encourage اللي تكلم. يعني تشوف la CAF ما لقاوش برك كيفاش ينحوا المنتخب الجزائري؟ non، ما يقدرش. شوف، الفريق كاين فرق اللي ما يتنحوش في les parcours تاعهم. نهضر في les parcours، في les qualifications. حنا كي نهضروا في الاداء، في la performance en elle-même، كي نهضروا على le jeu، le contenu du jeu، فريقنا من السويد رواح في تقهقر بكل صراحه، يعني c'est-à-dire على مستوى الاداء ماشي النتائج. مستوى، non، parce que ما تدخلش. انا قلت لك ما نعرفوش les critères، المعايير، ولكن انه الاداء ربما يلعب دور في مدرب اللي يجي اللي يعطي un contenu de jeu، un fond de jeu، يعطي identité للفريق اللي راه يدير فيه. هذا الشيء لم يحصل مده 18 شهر. رانا في لحد الساعة. مازلنا ما وقفناش، ما عرفناش ما هو الفريق. مثلا le 11، راني نهضر على pourquoi par exemple حنايا نقولوا على بيتكوفيتش ماهوش متواجد. هذه من جهه اخرى ربما الكاف تريد ان تشجع الافارقه، c'est-à-dire abstraction. احنا ماشي افارقه. لا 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 لا، لا، بيتكوفيتش. يعني المدربين الافارقه. مدربين الافارقة محليين، يعني بالقصد تاعي محليين. mais انايا لكي يشفع له انه يكون متواجد parmi les meilleurs، parmi les nominés تاع، بكل صراحه، en dehors de ces qualifications اللي كان يقول عليك جمال، عند الناس الكل باللي حاجة عادية انه الجزائر تتكاليف للمونديال وتتكاليف la CAN. 48 فريق، le quart، la moitié de la planète Afrique تروح و le quart de la planète تروح للمونديال. ظهرت لي انا حاجة عادية وماهوش انجاز اصلا. من اليوم صاعدا، كما قال البعض، انه من واجبنا ان نكون متواجدين في la CAN ومتواجدين في la Coupe du monde. هذا السؤال المطروح، واش نديروا في المشاركات هذه؟ اما نرجع انا وانا je suis tout à fait d'accord مع خويا محمد انه مثلا نهز لاعب مثل مازا. انا j'aurais aimé توظيفه، j'aurais aimé كون كان مازا يتوظف في الفريق الوطني، ربما يكون راه parmi les jeunes nominés avec un petit مع les يعني نقص دقائق اللاعب لي مازا مع المنتخب الوطني هي اللي اثرت عليه. C'est tout à fait، si toi l'entraîneur tu lui fais pas confiance. Mais il n'y a pas que ça. Parce que شوف، انا على بالي. شوف، non، كي تشوف انايا، انا عندي la liste تاعهم، كي تشوف deux joueurs تاع Reims، ils sont pas internationaux، c'est des jeunes يلعبوا في فرنسا، ils sont nominés. وتاعنا international يلعب في grand club، il est pas nominé. شوف، كاين deux joueurs اللي يستاهلوا être في الاخر، اللي هما les deux Marocains تاع موناكو. تاع موناكو. موناكو، بالصغير، واحد تاع ليستر. هذوك oui، parce que يلعبوا Première، يلعبوا في موناكو، يلعب la Ligue des Champions. محمد. زيد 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 عموره. لا لا، زيد عموره راه خرج buteur تاع les qualifications. هذه تشفع له باش يكون متواجد. بعيدا على عموره، كي نتكلموا على مازا، باش ما ننساوش باللي رانا نتكلموا على سنة 2025، يعني 24 25. يعني كي نتكلموا على اللاعبين هذو، الاداء ديالهم الموسم الماضي ولا الموسم هذا كان في القسم الثاني. كان عنده 18 كيلعب en senior نص la saison. كيلعب division 2، كان يلعب. تاع مدغاسكار لازم يكون، ولا Cap-Vert لازم يكون. OK، حنا parce que qualifié l'équipe nationale تاعهم. انجاز كبير لهم. Bien sûr، je suis d'accord. شوف، اللي حنا ماشي انجاز. ماشي انجاز، انا قلتها معاه باللي اسمع اسمع، شوف، باللي حنا ماشي انجاز، هذه c'est quelque chose de logique que l'Algérie تكاليفيا chaque 4 ans تكاليفيا. Mais بصح كي تشوف نتايا حسام تاع l'Égypte، l'entraîneur تاع l'Égypte qualifié برك l'Égypte للاخر ونوميناوه، pour quelle raison؟ ما عندهمش les mêmes points que l'Algérie. تاع السينيغال باب تياو كان qualifié Sénégal، c'est logique. يكون نروحوا ب les raisonnements تاعك، كاين، اسمع، كاين ركراكي. محمد محمد، هنا في امور كيما هادو نظن باللي les critères، parmi les critères كاين الخصم تاعك، l'adversaire اللي تلعب معاه. نظن باللي sur ce plan-là l'entraîneur du Sénégal ضرب البرازيل، ربح البرازيل. خويا سامحني، لعب البرازيل وربحها. C'est des choses qui comptent pour un entraîneur. Tu joues le Brésil 4-2. لكن بالنسبة للنقطة اللي قالها جمال سعودان تاع الاداء. ال série تلعب دور، انك كي تلعب 20 ماتش، 25 ماتش ما تخسرش، تلعب في لكن لما النقطة تقول لي ربما على الاداء، جمال، كي تقول لي على النقطة تاع اداء المنتخب الوطني، صحيح احنا الجزائريين ماناش راضيين 100% على اداء المنتخب الوطني، لكن ماشي لهذه الدرجة انه المنتخب الوطني الاداء ديالو راهو كارثي. في المقابل كاين نتائج راهي محققه. حبيت نقول لك نتائج، انا نتائج. حبيت نقول لك باللي ça veut dire باللي ما عندناش حاجة يعني صحيحه au niveau de la CAF، رغم وجود وليد سعدي في المكتب التنفيذي. امور كيما هادو normalement ça se négocie ويخرجوا، y a un lobby. كاين لوبي في la CAF والناس هذا تتغلب علينا. هذا شوف باللي ممثل جزائري واحد ما يكفيش جمال، ما يكفيش، bien sûr ما يكفيش. حطوا البعض. احنا حطينا رواحنا، روجونا لدرجة اننا نصدعونا على اساس انه رانا رايحين نعودوا في الكولسه في au niveau du CAF، ونعودوا نتحكموا في امورات، soit في l'arbitrage ولا في les matchs وكذا. من لكن يبقى وجود ممثل واحد احسن من اللي ما نحن نقول جاونا les nominés، دينا le meilleur entraîneur africain، ما كناش متواجدين في سمو جمال بالماضي. لانه توج بكاس امم افريقيا. bien sûr. ما ذاك الكاف وقعت فيه احراج، ما كانش كيفاش تنحيها. Non، c'est-à-dire راني نقول لك انا ما كناش متواجدين على مستوى الكاف، وهذا ما كانش يمنع. حتى انا ذاك يوسف بلايلي جائزه. كنا نحقوا شو. حتى يوسف بلايلي انا ذاك دا جائزه. bien sûr يدي جائزه. انا حبيت نقول لك، c'est-à-dire انا je voudrais que tous les spectateurs on dissocie هذا الامر هذا. قال اليوم nous sommes victimes تاع الكولسه. احنا كنا نقولوا من وقت مضى اننا رانا ضحية تحكيم برك، ماشي الكاف، تحكيم. واحد ما بغى يسمع الامر هذا. اليوم احنا نقولوا، يقول لك الكولسه، معليش، اليوم رانا متواجدين على مستوى الكاف ورانا متواجدين على مستوى الفيفا. اين هي النتائج؟ اين هي؟ كيف ما يضر؟ انا نهضر انا plus particulièrement على les joueurs، كيف ما يتواجدوش؟ محرز ما يتواجدش، c'est son dernier parcours، مازالوا deux longueurs ويروح. راهو كيفاش Ligue des champions. Non، كي تشوف انت واحد هذا بوانغا هذا من الكابون يلعب في لوس انجلوس، فهمت انا كيفاش il est nominé؟ كاين des joueurs اللي ما عندهم. هذوما les arrangements محمد اللي نهضروا عليهم، هذوما les arrangements. le seul joueur اللي عندك اليوم champion. le moment اللي كانوا ياريتيو في les listes احنا كنا غايبين. لكن شعيب، لا اعتقد انه الكاف ولا تتويجك برابطه الابطال قبل عده مواسم راح يشفع لك باش تواجد. احنا ما نتكلموا على asiatique. asiatique، عندها شهرين il est champion، il est pas nominé، c'est pas logique. هنا ما كاين حتى واحد اللي عنده un titre كيما محرز، ومحرز اليوم il se retrouve pas في الاخر. en plus كما قال لك من الجامع، il est impliqué sur 67 buts تاع الفريق تاعو، donc les stats. خير من كريستيانو رونالدو، نتفاهموا مليح. الدوري السعودي. بنزيما. اسمع، خير بنزيما، خير بنزيما. وخير كريستيانو رونالدو. بنزيما عنده 60. شوف هاد les statistiques تاعو، tu le retrouves pas معاه هنا على كاف. لا لا، زيد نعطيك، شوف، كاين deux pays اللي حقروهم العام، c'est-à-dire que la CAF a zoomé deux pays. La Côte d'Ivoire, aucun joueur ou l'entraîneur. L'entraîneur تاع la Côte d'Ivoire ما كاش معاهم. ما كاش. دا Coupe d'Afrique العام اللي فات ما يكونش معاهم. Aucun joueur, aucun jeune. لكن سؤال جمال رشدي بخصوص رياض محرز، هل تشوف باللي انت احنا كاعلاميين ولا جمهور جزائري ساهمنا باش ربما خلينا كل هذه الانتقادات على رياض محرز؟ احنا في كل مرة نقولوا رياض محرز خلاص ما عندوش مكان في المنتخب الوطني، لازم يتنحى. حتى اليوم اسمح لي نشوف الاعلام السعودي في كل مرة ينتقد رياض محرز، رغم انه النتائج تاعو كما تقول انت جمال رشدي هاي احسن من نتائج بنزيما واحسن من نتائج كريستيانو رونالدو. في السعوديه. السعودية اخر مره. واحد un ancien joueur. لكن في كل مرة يستناو الاخطاء. ولكن اعلامنا طايح عليه. وحتى احنا هنا في الجزائر، البلاطوات تاعنا، الاعلام تاعنا، الجمهور تاعنا انتقدنا رياض محرز بزاف. اثر لان واسمو les organisateurs تاع les awards هذو عندهم رؤية على عندهم des retours d'écoute كيما نقولوا من عند les médias africains، donc طبعا هذا الشيء ياثر. احنا كما يقول لك nul n'est prophète en son pays. لكن هل كاين تناقض؟ كاين تناقض جمال؟ كيفاش تناقض؟ كاين تناقض. احنا في كل مرة قلت لك ننتقدوا محرز واليوم نقولوا علاش ما راهوش موجود. لا لا. احنا بيناتنا كاين تناقض. لا لا. باش نهضروا بصراحه. اللي كانوا ينتقدوا في محرز غير يكملوا يفرحوا باللي محرز ما كانش parmi les nominés. احنا هذه احنا لا، احنا مازلنا نديفونديو على محرز، ان محرز حبه من حبه وكره من كره، c'est un pion essentiel في l'équipe nationale، même لو كان يلعب 10 دقائق. و un joueur كيما هذاك la trempe تاعو ما ينجمش يخرج par la petite porte كيما خرجوا بزمان les زياني و les بالحاج وجماعتهم. Basta، هذا الشيء هذا ما يلزمش يزيد يصرى. Les grands joueurs اللي كان عندك يجوا يمارك l'empreinte تاعهم في l'équipe nationale. الاحترام. لازم تكونوا من الاحترام. اخرهم اسلام سليماني. l'équipe 82. اخرهم اسلام سليماني اللي نشوف انا بما انه ماروش يستدعى المنتخب الوطني، حان الوقت اليوم باش نكرموه. ناظر واش دار، افضل هداف عبر التاريخ للمنتخب الوطني الجزائري. سليماني وطمع ومن حقه يلعب la Coupe d'Afrique encore، surtout بعد la blessure تاع غويري طمع يلعب، لان راهو مازال يلعب في ال championnat تاع la Roumanie. est-ce qu'il sera performant؟ il est performant ولا لا؟ لا، هذيك النظرة ديال بيتكوفيتش. بيتكوفيتش ولا النتائج اللي يزيد يحققها مع الفريق تاعو من لكاس امم افريقيا. que ces problèmes على جال la non convocation l'équipe nationale. غيضوا الحال. c'est pas ça. Enfin يقولوا c'est une lecture. انا ما عندي les informations que j'ai، elles sont très fiables. Honnêtement، بولحي ما صابش les moyens، strict minimum à مستغانم، بكل احتراماتي للناس مستغانم ما صابش. لكن امضاءه في الفريق اصلا باش يعاود يولي المنتخب الوطني. non tenues، voilà، هذه هي. خلاصه القول سي وليد، خلاصه القول اننا رغم تواجدنا في الكاف مازلنا نتحقر. انا بغيت نشوف مدى اهمية تواجدنا في واليوم هذا دورنا جميعا. شكرا لك جمال مسعودي، كاعلام، كمحللين، كمتتبعين، ربما لحماية المنتخب الوطني ولا باش يكون عنده المنتخب الوطني قوة وفعاليه على مستوى دهاليز الكاف. كما شفنا الخوت، الاعلام الجزائري عاوتاني بداو تيهضروا على المغرب. صافي، صراحة كنا نسيناهم ونساونا، ولكن فيما تيكون شي حدث ضروري خاصهم يدخلوا المغرب بسبب يكون المغرب سبب في الفشل ديالهم. ما قال لك ما كاينش شي جزائري مرشح لجوائز الكاف، ما يمكنش، هذه مؤامره، هذه حقره. قال كاين شي واحد وسط الكاف حاقر الجزائر وقاصد انه يغيبوا من جوائز الكاف. وريني الانجازات اللي درتو باش تكونوا حاضرين في جوائز الكاف، بغيت نشوفها ونسمعها باش ديك الساعة نقول لكم واش بصح حقروكم ولا لا. المغرب حاضر بالنجوم ديالو اللي تبارك الله يعني كاينين في كاع الدوريات الاوروبية وحاضرين بقوة ونجوم في الفرق ديالهم، والمنتخبات المغربية غادا مزيان، ما كاين الفوز، ما كاين الالقاب، واخرها هو لقب كاس العالم لاقل من 20 سنه. فطبيعي ان المنتخب المغربي اقل من 20 سنة يكون متواجد في جوائز الكاف. وملي كان المنتخب يعني ملي كان المنتخب المغربي تيفوز وتيربح فراقي كبار في كاس العالم لاقل من 20 سنه، ما كنتوش تهضروا، تخرجوا تقولوا المنتخب المغربي قوي، المنتخب المغربي فاز على امريكا، فاز على فرنسا، فاز على الارجنتين. لا، دابا ملي خرجتوا شفتوا المنتخب المغربي والمدرب وهبي كاينين في جوائز الكاف مرشحين، خرجتوا تهضروا بانهم ما خاصهمش يكونوا. يعني نتوما تتسناو غير نطيحوا عاد تخرجوا تهضروا علينا، اما الا كان شي انجاز تتخباو بحالكم وما تجبدوش سميتنا. فالمهم الخوت، نتمنى حظ موفق جميع المغاربة واللي مرشحين في الجوائز الكاف، تنتمناهم ان شاء الله يفوزوا كاملين بهذه الجوائز هذه باش هاد الخوت هادو يزيدوا يسعروا اكثر من هاد السعره هذه. السلام عليكم.